سلامات يا جماعة. اليوم مثل ما شايفين بدي احكي عن موسيقى السكويد جيمز او لعبة الحبار. ورح نحكي هيك شوية تفاصيل ممتعة لكم لأنه المسلسل مثل ما شايفين آخذ ضجة، وحبيت أحكي معكم عن الموسيقى. معكم إياس سليماني بحلقة جديدة من مايسترو. بداية بدي بلش من الموسيقى الأساسية تبع هذا المسلسل اللي عزفت لكم إياها ببداية هذا الفيديو. مثل ما بتلاحظوا إنه هي التيمة معزوفة من ريكوردر اللي هي آلة نفخية بيعزفوها الأطفال وطبل، يعني عاطية نوعا ما اختيار الآلات إحساس فرقة مدرسية، واللحن كمان كتير بسيط. هلا عادة بشرق آسيا بيستعملوا السلم الخماسي اللي هو مكون من 5 نوتات، وبتكون الأبعاد بين النوتات إما بعد كامل أو بعد نص. يعني مثلا إذا نحكي عن السلم الخماسي اللي عادة بيستعملوه من نوتة المي، حيكون نوتة مي، بعدين نوتة سول، في بيناتهم بعد ونص، بعدين نوتة لا، بعد بعد كامل، بعدين سي بعد كامل، بعدين ري اللي هي بعد ونص، بعدين مي بترجع الأولانية. يعني عندنا مي سول لا سي ري اللي هي 5 نوتات موسيقية معاملة السلم الموسيقي اللي يستعملوه السلم الخماسي. هلا مؤلف موسيقى لعبة الحبار او سكويد جيمز اللي هو اسمه جونج جي إل، ان شاء الله اكون قلت اسمه صح. ما له مستعمل الشكل التقليدي اللي يستعمل عادة بدول شرق آسيا اللي هو هذا. عامل الري النوتة اللي قبل الأخيرة عملها دييز، فصارت الأبعاد ما عادت بعد أو بعد ونص بين النوتات مثل ما عادة مستعمل، لا صار في بعد هو نوتين، لأنه بيستعمل الري دييز بدل الري مثل التالي. وهي الري دييز مع السول بتعمل بعد خامس زائد، او مثل نحن بعلم الموسيقى اوجمنتد فيفث او البعد الخامس زائد، فبيصير عندنا هيك بعد فيه حاله غريبه اللي هو هذا. واخيرا كمان ليعطي طابع طفولي اذا بدكم لهذا اللحن، حاعزف لكم شيء بجوز يذكركم باللحن الاساسي اللي مستعمل بسكويد جيمز. وهلا السكويد جيمز. طبعا هي مو اسمها سرقه، اكيد هي اسمها ذكاء من المؤلف انه عطاكم ستراكتشر للحن اغلبنا بيعرفه، اغلبنا مربوط بطفولته، وربطوا عن طريق الالات اللي هي الريكوردر والطبل بحاله طفوليه، بحاله فرق الموسيقى تبع المدارس، وقدم لنا هي الموسيقى الحلوه. النقطه الثانيه انه سمعتوا كثير موسيقى كلاسيكيه، كونشيرتو ترومبيت، البلو دانوب تبع شتراوس، سمعتوا كثير موسيقى كلاسيكيه، وخصوصا لما بيفيقوا المتسابقين ليلعبوا ويتسابقوا. هلا ما بعرف ليش المؤلفين والمخرجين بيستعملوا الموسيقى الكلاسيكيه وبيدمجوها دائما مع الحاله الاجراميه، بس غالبا بكل الافلام حتسمعوا دائما موسيقى كلاسيكيه. وحتى اذا حضرانين الجود فاذر وسكارفيس وكل هاي الافلام اللي هي عباره عن افلام عن الجريمه، بتشوفوا انه اغلب المجرمين لسبب ما بيحبوا يسمعوا الاوبرا، ما بعرف ليش. فهون على الاقل عم يسمع موسيقى كلاسيكيه بالمسلسل. والتوظيف ما بعرف اذا مقصود فيه انه الموسيقى الكلاسيكيه فيها كتير نقيه، هي كتير كلاس وبراقه، بالمقابل في كل هالقتل وفي كل هالدم. فما بعرف شو المقاربه اللي عم يحاول يوصل للمخرج والمؤلف الموسيقى، ولكن حبيت احكي انه في كتير موسيقى كلاسيكيه مستعمله وعاطيه بدكم احساس مختلف، وعاطيه توظيف غير عادي لهي الموسيقى بهيك نوع من المسلسلات والافلام. كمان الشيء اللي لفت لي نظري بالموسيقى المستخدمه بهذا المسلسل انه هي مو بس موسيقى ذات طابع كوري، لا، في بتسمعوا شغلات مختلفه، بتسمعوا احيانا بلاليكا عم تعزف، تسمعوا احيانا شيء على بلوز، تسمعوا احيانا الكترونيك ميوزك. فهو المؤلف مستعمل كل انواع الموسيقى وموظفة بهذا المسلسل، ويبدو كان هذا رهان لأنه توقع المسلسل يكون ينتشر عالميا، فيمكن بهي الطريقة قربوه أكثر للذاكرة السمعية لكل المستمعين بمختلف أنحاء العالم. وقبل ما أخلص في كمان حركة حلوة كمان حبيت أحكي لكم عنها. يمكن سمعتوا هذا اللحن. هلا هو اذا بتاكدوا منيح النوتة الرابعة من هذا المقام اللي هو نوتاته الفا ديز منا فا ديز صحيحة، هي واطية شوي، يعني قريبة شوي على الشرقي.
عامل لها بندنج بنقول نحن بالبرودكشن، يعني النوطة موطية شوي فعاطية إحساس غريب كتير. يعني أنت هي النوطة ما فيك تعزفها على البيانو، فيك تعزفها بس على كيبورد، وبالكيبورد لازم تستعمل سوفت وير معين لحتى توطي البيتش او الطبقه الموسيقيه تبع النوطه، فبتطلع هي كانه الاشخاص تطلع واطيه شوي. اذا سمعتوا واكدتوا حتسمعوا النوطه انه هي منها فا دييز، هي اوطى شوي، يعني شيء قريب من هيك. وبالنهايه بتشكركم لمتابعتكم هاي الحلقه. بليز ابعتوا لي اذا بدكم اني احكي على موسيقى مسلسل او فيلم معين، وانا اكيد بحكي لكم وجهه نظري وشو اللي فات لي نظري بهي الموسيقى. كان معكم اياس سليماني بحلقه جديده من مايسترو. سلام.